من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن هو الله الذي
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح لله وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فصل لربك وانحر إنا